دقيقة fitness. Bonjour les sportifs، تمرين اليوم اسمه ال burpee، وهو عبارة على خدمة للبدن الكل. التمرين هذا cardio، يحرق الشحم ويكبس العضلات في نفس الوقت. نبداو en position droite، يعني واقف، ظهرك مستوي وساقيك عرض كتافك. تتفكروها squat. تثني ساقيك بشوية لين تولي في وضعية القرفصاء وتحافظ على ظهرك مستوي. تحط يديك على عرض كتافك على القاعة وتنقز بساقيك لين تولي في وضعية appui facial. تهبط بومبا وترجع ساقيك للقرفصاء مرة اخرى. تستوي ساقيك باش ترجع لوضعيه البدايه. اذا انت sportif تنجم تعمل saut à la verticale، يعني تنقز وانت طالع من squat. تمرين اصله هذا في رياضة اسمها CrossFit، والحامل الرقم القياسي في ال burpee عامل 10105 ورا بعضهم. اما انت تنجم تعمل 20 وحده في اربع سيريات، ولا تحط challenge وتقولنا قداش عملت في commentaire في ال page Facebook. التمرين صعيب لكن ياسر مفيد للي يحب. ما تنساوش ايش يقول ال coach: اللي ما عندوش قلب يموت سمين. سلامات. دقيقة fitness.